اوكي جريد 4 هناخد مع بعض ازاي اكتب باراجراف عن فود ان ايجيبت، الطعام فين في مصر. هستعين بايه؟ بالجمل اللي انا قريتها في الدرس بتاع القراءه، بالجمل اللي انا قريتها في الدرس بتاع الايه؟ بتاع القراءه. ايه الجمل اللي انا قريتها في الدرس بتاع القراءه بالعربي كده؟ ان الام راحت السوق واشترت فراخ واشترت حاجات من السوق، او عملت غدا والغدا ده كان فيه فراخ وكان فيه رز، وسالت الولد اي طعام انت بتفضل وتفتكر الاكل ده جاي من مصر ولا مش جاي في مصر، وقالت ان الفلاحين بينتجوا وبيزرعوا حاجات كتير، صح كده؟ طب تعالى كده ارتب افكاري واشوف هكتب ايه. اول حاجه الباراجراف، اول جمله في الباراجراف بدخل عن السطر مقدار ايه؟ سنتي صغير كده. فتعالى كده يا نور بص معايا، هقول ايه؟ ممكن اقول مامتي عملت اكل حلو، او عملت الغدا حلو. مام ميد، عشان كده قلت الافعال لازم تتحفظ. special food. عملت لنا ايه؟ ماما عملت لنا ايه؟ ممكن اقول فراخ ورز. chicken and رز. رايس. she made. عملت ايه ماما؟ ها؟ chicken and rice. عايزه اقول ان المزارعين بيزرعوا الطماطم والرز وبيزرعوا الحاجات دي. قول لي يلا يا انس، قولي المزارعون. هبدا اقول ايه؟ farmers. يزرع يعني ايه؟ raise يعني يربي. ماشي، ممكن يقول بيربوا. انت عايز تقولي يربوا الفراخ؟ ماشي قولها raise chicken. ماشي. ها، عايز اقول ان هما بيزرعوا رز. انا ممكن بقى اشيل كلمه فارمرز واحط مكانها ايه؟ زي. مش انا خلاص عرفتك بيهم في اول جمله؟ اقول زي بقى. ها، يزرع يعني ايه؟ بروديوس. انت عايز يقولي بينتجوا. ماشي. بروديوس. لا مش هنقول رايس بقى. a lot of things. اشياء كثيره، عشان عايزه اجيب تحديدا الرز بيتزرع. a lot of things. بيزرعوا حاجات ايه؟ بينتجوا حاجات ايه؟ كتيره. ها، عايزه اقول هم بيزرعوا الرز، هقولها ازاي؟ they. ها، grow. عايز استخدم الفيرب بقى grow. رز يعني ايه؟ rice. tomatoes. and ايه؟ بطاطس يعني ايه؟ potatoes. ممكن اعمل tomatoes potatoes. ممكن بدل ما اعمل and اعمل كده اهو، اعمل كده واكتب onions potatoes and mangoes. صح؟ مش هنأندد بقى كتير، بلاش نأندد كتير، بلاش أند كتير دي. طيب ها، عايزه اختم الباراجراف بتاعي بحاجه. اختم اقول ايه؟ اختم بشعور. لا بحب حاجه لا بفضل حاجه. ماشي. I like bananas and tomatoes. اختم لي بمشاعر بقى يلا. ها، انا عايزه اقول انا بحب بلدي. هقول ايه؟ I love my country او I love ايه؟ Egypt. I love my country اصح ليه؟ عشان انا مش جاي زي لمصر من بره، فانا هقول لك انا بحب مصر. انا love my country فيها مشاعر شويه. انا بحب ايه؟ بلدي. صعب نكتب باراجراف زي ده؟ صعب؟ ممكن تغير الجمل كمان، انت مش شرط تمشي بنفس الجمل، بس ركز في كذا حاجه. انا اول حرف في الجمله كتبته ايه؟ كابيتال. في نهايه الجمله حطيت فولو ستوب. اول سطر في الجمله، اول جمله بدات فيها دخلت عن السطر مقدار ايه؟ سنتي. انها بقت الجمل عادي، ما كتبتش جمل تحت بعضها، كتبت الجمل جنب بعضها. طول ما انا عندي مساحه في الكشكول بتاعي انا ايه؟ بكتب. انا هنا عشان البورد كبيره انا هعتبر ان ده كده الخط بتاع الكشكول بتاعي اهو. اوكي؟ باخد بالي من علامات الترقيم. قول يا احمد. I love my country excellent. واحمد كده بقى لقط الحته المهمه اللي انا بتكلم فيها. هنعمل لها سهم كده ان دي لازم ايه؟ اهي تتحفظ تتكتب. السهم دي يعني هي تتكتب هنا. بعد ما اخلص براجع الباراجراف بتاعي اشوف في عندي اخطاء املائيه ولا لا،
وجملي كامله ولا لا. زي الجمله الاخيره دي كتبت لك I love country، المفروض تقول I love my ايه؟ country، انا بحب البلد ايه؟ بتاعتي.